السلام عليكم البنات، ان شاء الله كامل تكونوا بخير وعلى خير وبصحة جيدة. اليوم فيديو جديد في قناتي، واذا كنتم اول مرة تشاهدوا هذا الفيديو ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. اليوم راح نشارك معاكم مشترياتي تاع رمضان، مشتريات خفيفة ظريفة بصح هكذاك والله غادت شوية غالية. وبما انه رانا على ابواب رمضان ان شاء الله نصوموه بالصحة والهنا، وندعي لكل بنت ربي يفرحها وربي ينجحها، ولكل بنات الجزائر ولكل امهات الجزائر ولكل امهاتنا ربي يبقي عليهم الستر وربي يحفظهم وربي يطول في اعمارهم وابائنا وجداتنا وجميع امه محمد صلى الله عليه وسلم. هيا نروحوا نبداو مع بعضنا في المشتريات. بسم الله نبداو. هذه الكيس الاول راح نحي منه الحوايج ونبدا نعتلكم بالحاجة. شريت هذه البنات البك ما قدرش من بعد هكا الكاميرا يخطف لي الفلاش تولي ما تبانش مليح. شوفوا هذو set de table، انا شريتها انا على جربه نحط فيها القصعتكم بعد نعطيلكم، بس انا نهبط لكم الكاميرا شوي. شوفوا هذه اول حاجة شريت هذه الصفايه، يعني بصح والله ما نعرف الاسعار يعني بالضبط، حوايج انا على بالي بيهم قد ايه وحوايج مش على بالي بيهم. شريت هذو ثلاثة طواوي، والله كل واحد كيف يسميهم. قلت لكم شريت هذو الطواوي هكذا 93، يعني هذو شوية رخاص. استنى يا ماري، هذه الصغيرة وهذه المتوسطة وهذه لهنا الكبير، هذه normalement تهز اطرا. هذو صح على بالي بيهم يديروا 90,000. استناو نحيوهم منا. هيا نعتي لهم ماريا. هذه واش نديروا فيها؟ بطاطا. واش نديروا فيها؟ بطاطا. بطاطا تاعيش نديروا فيها بطاطا مقلية، نديروا فيها البوريك. والله غص هذه سخفه برك يعني تالي. هذيك نديروا عليها البوريك وبطاطا. صح هاكم سمعتوها، قالت لكم نديروا عليها البوريك والبطاطا. شريت هذه ثاني الحلاله. حتى نعدلك هذه شنو نديروا بها ماريا؟ هذه نقرصوا بها الكسرة، نديروا بها نقرصوا بها البيتزا، نقرصوا بها نديروا ليها هك. كيف نديروا بها؟ صحيتي هك نديروا ليها. حطيها هنا، حطيها هنا. زيدي هاتي لي هذيك نديروا ليها العشاء. هذه spatule normalement يعني شريتها كورونا كي الشتاء، ما عرف كيفاه نسيت ما جبتهمش كي بعضها. هذيك نديروا ليها العشاء. هذه نطيبوا بها العشاء. فهمتوا با. هاي قالت لكم ماريا نطيبوا بها العشاء. زيدي هذو شريت البلاوات هذو تاع الكوشة زوج. هذيك تاع الكوشة. هذو شريتهم 45,000 للواحد البنات في مع بعضهم طاحوا لي ب90,000. شريتهم هاك شوية عاليين ندير فيهم خبز الدار، وفي نفس الوقت ندير فيهم كما نقولوا كنتو عندي حاجة حديري البيتزا. المهم يعني لجميع الاستعمالات هذه. بيتزا. لا بيتزا صحيت. هاكي حطي في الارض وقعدي شوفي. نقعد في الارض نشوف الفن، نشوف الفن. شريت هذه. شوية يعني عينه. هذه normalement قلت دير 10,000 ولا 20,000. تقلبي بها البوريك، تقلبي بها. طيحتيهم كلها ماريا. شريت pinceau قلت يعني بغات ولا جبتو بحال، بصح جبتو الكورونا. 10,000 normalement هذا. شريت les moules تاع les tartelettes. اسفه، طاح التليفون. شوفوا الحجم تاعهم قدام. حبيتش نجيب هذوك الكبار، قلت هكا تكون يعني حبه صغيرة تجي هايله. شريت 10. مهم مع الاول حسبهم لي 4000، ومن بعد لقيناهم يبيع فيهم ب3000. شريت هذه تاع البيتزا، صفايه. هادو والله ما على بالي بالسومه تاعهم. يعني هادو شريت الموديلات هذه تاع الكاطو تاع النشا. ان شاء الله اذا درتو في العيد راكم تشوفوه. تجو هكذا هادو 4 ب15,000 مع بعضها. شريت هادو الكتات تاع ال potager، لقيت يعني غير زوج، الاخرين باقي كبار تاع حشاكم من الشيخ تاع التسيير. غرفة ماما، مو غرفة. شريت البنات كرتوشه ما عارف هذه فيها 12 ب40 بصح. هادو يعني تاع الفلو تاع يعني solide، الله يبارك، يسخفوا. بكم بنتي راهي تجبد وطيش ماريا. وشريت هذه الكاسه، ثم بعد شوية الكاميرا. عندك الطيحين. ما نطيحهمش. هذه 110، يعني يمكن الزمان من كل خفيف والله. هذه 110. شريت هذو ثاني المواس، يعني هادو ثاني البنات، هادو شريتهم لي اختي ربي يحفظها. نحلهم لكم نعتهم لكم، راكم يعني شفتوهم. هادو خرجوا normalement العام اللي فات، بصح هادو تاع زجاج مش كيما الاخرين تاع شا. شريت معاهم هادو المغارف، كونوا معاه فيهم normalement فيهم 6. هذوك المحل لكم تشوفوا. اعذروني على الفوضى، تعرفوا خالتي اللي تعود عنده الشجرة في الدار. شوف ها شريت هذا السيرسو تاع القلب. وهذا هما مشترياتي البسيطة يا البنات، يعني بسيطة وخفيفة. ان شاء الله يكونوا عجبوكم واستفدتوا منهم وديتوا يعني فكرة على كش ما يعني كيف حابين تشريو. انا على بالي راهي déjà الناس راهي شريت وخلصت، بصح كل واحد وظروفه وكل واحد وكيفاه. واذا كنتم لحقتوا لهنا الفيديو سمحوا لي برك على الفوضى هذه، وان شاء الله يكونوا عجبوكم الاواني البسيطة. والمهم ما تبخلوش علينا بالاشتراك في القناة وتفعيل الجرس، وان شاء الله في الفيديوهات القادمة راح نشارك معكم مشتريات رمضان، يعني قضية تاع رمضان، يعني المليون تاع قفة رمضان شريناه واش جاب لنا بالضبط. وايضا ان شاء الله كش ما مقاضي خفيفة ووصفات خفيفة، وما نساوش اكيد القنادر اللي ساسا نجيب لكم قنادر العيد وملابس الاطفال للعيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.